والله ونهضر على الامانة، للامانة كنا خمسة من الناس قاعدين مع بعض. اجبد لي واحد في التليفون اجبد لي واحد، والله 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 واش راني نقول صادق. هاي جبد لي التليفون، قال لي بوجمعه روح روح، الناس اللي تخمم كيفاه. قال لي شوف فلان شوف شا دار، فاهم من المشاهير هو. قال لي شوف شا دار، شوف شوف. قال لي ها الناس اللي تخبي الدراهم والناس اللي تخمم وكاع. اي قلت له انت مقودو. قال لي علاه؟ قلت له انا ما تخلعنيش بهذا. قال لي او بان خلعك انايا. قال لي هذه الناس اللي تخمم. قلت له هذا ما يخممش. قال لي كيف ما يخمم؟ قلت له انا ربي سهل عليه رزقه، ربي يزيده، ربي يعطاه. قال لي ايه. قلت له ولكن انا تخلعني باللي يبني جامع، تخلعني باللي يعتق رقبة، تخلعني باللي يعني دواء واحد مريض، تخلعني بواحد يعني يدير الخير، تخلعني بهذا الامور. قلت له انا ما تقول لي فيها فلان افتح supermarché وفلان افتح دار باطيمه وفلان، قلت له يعيا ويروح ويخليها. قلت له سمعت؟ قلت له هم انا نتايا واحد من الناس اللي يخلعوك صحاب الدراهم ويخلعوك هذو اللي راهم يديروا غير في البروجيات وناسين الزواوله. قلت له انت خلعك، انا ما يخلعنيش. قلت له انا والله ما يخلعني، اقسم بالله وراني صادق واش راني نقول لكم. قال لي والله لا صح، كي دار في التالي قال لي والله لا صح كاينه. ايوا قلت له يعيا ونموت ونقعد قرن، عام، عامين، 3 سنين، 20 سنة. قلت له يا اخي نموتوا عبد الحق. قال لي واه نموتوا. قلت له انت راك موجد تدي معاك الغد ديك الحفرة، ولا من بعد كي تموت تقول لهم ريبوها وردموها معايا.